السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده فيديو جديد مع بعض. آه قبل ما نبدأ الفيديو بنصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، ومتنسوش اللايك والاشتراك عشان يوصلكوا كل جديد. هنعمل النهارده مع بعض شوية بامية كده حلوين زي العسل. البامية ده كنت مفرزاه والله السنة اللي فاتت. ان شاء الله اجيب تاني هنعملها سوا. وضربت الطماطم وجهزت الحاجة بقى، وكنا على البوتاجاز اهو هنعملها سوا. هنا كنت حاطة حتة سمنة، وحطيت البصل عليها، والحلة التانية الصغيرة دي كنت عامل شوية بطاطس كده مهروسة مع بعض. حطيت برضو حتة سمنة مع شوية زيت. يا البطاطس المهروسة عامة بتحب شوية الزيت. هسيبهم يسخنوا. كنت ضاربة برضو في الكبة توم مع فلفل عشان هنقلب رنجان شوية. خدت معلقة اهوت اهو. هنا بقولكوا انا كنت ضاربة شوية توم مع فلفل اهوت. هسيبهم بس يسخنوا سوا. هنا البصلة خلاص، انا ما بحمرش البصل قوي كده عشان الحر والكلام دوت. واللحمه اللي في اول الفيديو اللي في الطاسه دي انا كنت عاملاها في العيد برضو، فيديو انا ازاي كنت عامله بشاميل ورقاق وكده. واللحمه دي كانت سمينه فعنتها وطلعتها بقى اعملها في البام. هنا دي بقى رحت حاطه شويه الطماطم بعد البصل كده والثوم، بس مش عارفه اللقطه دي راحت فين. هو البصل وتوم، ورحت حاطه هنا الباميه اهي خضرا والله وجميله، وحطيتها اهي زي ما هي. انا ما بسبكش الطماطم قوي، يعني يا دوب غلوتين كده واروح حاطه الطبيخ بتاعي يتسبكوا سوا، بيبقى جميل ومسكر كده ما يعملش عسل. انا شوفوا بقولكوا، شوف السمنه، شوف كانت سمينه قوي صراحه. ورحت احطها في الاول. هنا بقولكوا مكان السلق ورق لوري، وكان في كبابه صيني، بس لما جيت امسكها راحت غطسانه اهي. ليه راحت غطسانه؟ قلت لها امسكها هجيبك برده هتروحي فين؟ المهم بقى هو تسيبهم بقى هنا. هنا رحنا نقلها على هنا كانت حتة لحمة كبيرة، قلت ايه اقطعها كده عشان اللي يجي ياخد. هي البامية اصلا صغنطوط، اللي يجي ياخد حتة صغيرة كده مع اللحمة. قطعتها ورحت حطها تاني. هسيبهم بقى كده وهنقلهم على العين الصغيرة. وكنت برضه حطيت البطاطس، مش عارفة اللقطة دي راحت فين، لا لقطة التوم ولا لقطة البطاطس. بس المهم انا حطيت البطاطس هناك اهيت وقلبتها مع الفلفل، وهسيبهم على نار واطي. وهنا برضه اروح نقل الباميه بقى اسيبها مع نفسها خالص. تنسوها تنسوها يا جماعه كده مع نفسها ما اقولكوش. وهنا بقى رحت جايبه الزيت بتاعي. انا كنت قاليه فيه برنجان برضه فزوده هنا. زودته زيت. انا كسلت اصفيه، معلش بقى. الجو كان حر، كنت عايزه اطلع من المطبخ باي طريقه. المهم بقى انا حطيت البرنجان اهوت يتقلي. واللهم صل على النبي. البامية يا جماعة اما تيجي تضربوها، ما تيجي تضربوا الطماطم بتاعتها بحط معاها قرن شطة حراق. تاكل البامية كده ما اقولكيش بقى على طعمها وعلى حلاوتها. وتوطي النار وتسيبها خالص مع نفسها. كل ما تسيبيها على النار مع نفسها كده. عشان كده بقول لكم ما تسبكوهاش قوي عشان يبقى فيها ميه ما تتحرقش منكم. تروحوا موطين عليها النار كده وتسيبوها مع نفسها. لا اقولكوش اي طبخ عامه نعملوه كده، مش الباميه بس. تتغل وتاني تروح حاطين الطبيخ بيستوي، الطماطم تلاقيها سبكت تمام. حتى في اخر الفيديو هتشوفوا الباميه الزيت والزيت والإدام بتاعها على الوش. يعني مش هتبقى تقولوا ده وحشه ولا كده ولا. اهو شوف هنا اهو. هنا بشوفها استوت اهي كده والله. شوف اهي، شوف من المعلقه السيليكون خلاص. هي اصلا كانت صغيره ومش مستحمل غلوتين وراحت ما شاء الله استوت لوحدها. انا بعد ما قلت البرنجان نقلتها هنا بس عشان تشوفوها. انا كنت طافيه اهو. وهنا رحت جايبه بتاع برضو هرتته اهي. اتهرست وبقت ما شاء الله. ودي كان الاكل بتاعنا النهارده، شويه باميه باللحمه عسل. وصورتكم البرنجان رخران، كنت خايفه النور يقطع بوريكم في الحلل. قلت بقى يا ناكل في النور يا ناكل في الضلم. بس كان لما النور جه وصورتلكم الاكل بتاعنا اهوت، وكان اكل زي العسل. ما تنسوناش بالله كل اشتراك، ومع السلامه.